السلام عليكم، bienvenue dans ma chaîne ام المطبخ. ان شاء الله برك في la vidéo هذه تلقاكم بخير وعلى خير. البنات، جبت لكم اليوم اجواء العيد، واش طيبت دواره مع بوزلوف. نوريكم المراحل. بديت في الشحمه بعد ما ذبحنا، تبداي بها تشليها وديري عليها الخل، donc ما لازمش طاشيكم. ومن بعد ولينا كيفاش يقولوا الرئة هذيك، شلناها تاني الخل. ومن بعد تجيبي الدواره تنقيها قدام الغوبيني، تقلبيها وتنحي كاع الشحمه اللي تلقيها هناك. voilà، تخدمي قدام الروبيني وتبداي تنحي الشحمه بلاصة بلاصة. شوفوا، نقصي برك الروبيني تاعك باش تخدمي الخدمة بالعقل. كيف كيف تنحي قلت لكم الشحمه وتبعيها شوية شوية، وتاخدي الشكاره تاع poubelle ديريها قدامك. بعد ما تنقيها مليح تبداي تاخدي ديريها داخل الباسينه، ديري عليها الملح. البنات، الملح درتها لكم من تهيئات العيد. تخلطيها في الملح هذاك، تعمريها كاع بالملح باش تنحي كاع les microbes، باش الريحة، وتروحي تقلبيها. voilà، كيف كيف ديري عليها تاني الملح. يديكم يوجعكم الملح هذاك tellement qu'à force nettoyer كلش بالملح. voilà، تقلبيها مليح في الملح هذا وتجيبي ديري عليها الخل. البنات، الخل ماشي بهار. تخليها لمدة 10 دقائق يخدم الخل هذاك مع الملح très bien. شلي يدك ومن بعد تجي جيبي الدواره تاعك تقرطيها بالموس، mais ديري عليها القارص، ال citron vert. البنات، ال citron vert ينحيها كاع الريحة هذيك تاع الزفاره. donc voilà كيفاش ديري، تقرطيها بلاصة par بلاصة. sac poubelle toujours يكون قدامك. ومن بعد تروحي تبداي المصارن هذوك كيف كيف، بعد ما تكرتيهم ديري لهم الملح والخل. هنايا جبتهم قدام الغوبيني ونبدا نقلب فيهم. المصارن الكبار نديرهم هناك، المصارن الصغار نديرهم في الكسكاس وحدهم. نفيكسي برك la caméra. العملية هذه تاخذ لك الوقت mais obligé، رانا في العيد. voilà، نفيكسي برك la caméra parce que c'est difficile تفيلمي en même temps تخدمي. كيف كيف راني نشلل فيهم، قلت لكم تكرتيهم الملح الخل، ومن بعد ندير لكم la vidéo en détail. شوفوا كيفاش ولاو المصارن هذوك الرقاق. كيف كيف تبرونشيهم الغوبيني وتشليهم واحد بالواحد وديريهم في الكسكاس وحدهم، خاطر هادو نعمرهم نوريكم واش نديرو بهم. ندير عليهم القشر تاع القارص. البنات، القارص القارص لازم لازم القارص، نحي لكم كاع الريحة هذيك تاع الدواره. ومن بعد تشليهم مليح. هنايا الدواره هذيك تعاودي تشليها تشليله الاخرانية الغوبيني. ومن بعد كل واحد كيفاش يديرها، واحد يديرها بيضاء، واحد يخليها هكذاك. واش نقول لكم، كل واحد ب la manière نتاعو، كل la manière نريسبكتيها نقدرها، كل واحد بالعوايد نتاعو. l'essentiel برك تنقيها très très bien. انا وصلنا العيشة هذه كل واحد كيفاش يعيط لها، تبعيها وحده بالواحد. دوكا البنات خلينا دواره تاعنا تتقطر. انا جبنا الروز، تلقاو la vidéo، كوبيت الدواره خيطتهم، درت الروز البصل الطوماطيش ونبدا نعمر فيهم. بعد ما طيبت العصبان هذاك ندير لكم تاني une vidéo نقسمه لكم تخليه يبرد. وهاوليك كيفاش جا. حنايا نديرو هذا في العيد مع المقطفه. ومن بعد ولينا البوزلوف. البوزلوف هذاك شوطناه très très bien، جبنا الصابون الحبكة غسلناه bien. بعد ما غسلناه جينا نقطعو. هنايا بعد ما خديت الراس هذاك كوبيتو en deux مع la scie ميتو مع الموس مليح. هاوليك. المخ وحده، كل morceau وحده. غليته في الماء والملح مع الحمص، نحيت له العظم، درته فوق اللوح يبرد باش نجمعوه، parce que حنايا ما ياكلوش البوزلوف نهار العيد، mais باش نحي عليا الخدمة obligé ندير العملية. طيبيه الحمص هذاك طاب، صفيته خليته يبرد، عاولي درت شكاره طبسيه بعد ما برد، نحطو morceau، كل morceau وحده، نديرو يتكونجلا حتى يكونجلا شوية، نحي الطبسي هذاك، ندير كلشي داخل الحمص هذاك باش نجمعو في المجمد. ان شاء الله برك عجبتكم الطريقة نتاعي. ما عليا نقول لكم الا à la prochaine vidéo. Merci, au revoir.